معايا ما شاء الله اللهم بارك، معاك 4 كيلو من الخيار. قطعتهم يا جماعه، جبتهم وغسلتهم. الكيلو سعره كويس اوي. بصي جبت الكيلو اللي هو الخيار الطويل بس سليم ونضيف، مفيهوش اي خدشه. بصي مفيهوش اي حاجه. تمام كده. كان عندي بقى ميه الزيتون، طبعا ما رميتهاش، قلت هستغلها بالهريسه بكل حاجه، بالملح بكل حاجه. بصي بقى كده كده. استنى بس كده عشان احنا هنزود، بس محتاجين ايه؟ حبه تاني وكركم كده ما شاء الله. عشان ال4 كيلو طبعا انا هخلي الميه ساعه يا جماعه عشان اقعدوا معايا شويه، لان الكميه دي كلها اكيد مش هاكلها في يومين 3، فلسه هيقعد معايا. تمام. وهزود حبه ملح. تمام اهو. مش محتاجه بقى ان انا ايه، ميه سخنه والخل والكلام ده، لا انا مش هحط اي حاجه من الحاجات دي. لان انا دلوقتي بصوا الجزر كان بكله، ده كان والبذر كله ده كان بتاع الايه، اسمه ايه، قولوا معايا، خليكم صحصحين كده، بتاع الزيتون. تمام كده. عشان انا طلعت ايه الزيتون حطيته في حاجه تانية. بصي بقى كده اللون بارد اهو. يا جماعه طبعا عندي كيس من التلاجة، وبنتي ما جابتهاش عشان اوريها لكم. التلاجة او الاكياس اللي هي مؤستك، بس يلا مش مشكله، فداها. تمام كده. بصوا بقى اهو. واسيبه ماشي هيعمل معايا الحبه بقى دول. لا اما انا هحطهم هنا، لما احطهم في برطمان صغير. طبعا انا مش مستعجله، يعني مش هاكل 4 كيلو مره واحده، احنا يعني مستعجلناش يعني. هتعمليه بقى للبيت، هتعمليه اوردرات، هتعمليه زي ما انت عايزه. انا ممكن اطلع منه اوردرات، ممكن اطلع منه للناس حبايبي، الكلام ده كله. ايه اهو. اللي انا مش ميه سخنه لو انا مستعجله عايزه اكله ايه يومين، لكن لو ميه ساقعه اهي هيقعد معايا الاسبوع ولا الكلام ده كله، وهي هيستوي براحته يا جماعه. اللهم بارك. بصي كده. طبعا انا اهو. طبعا انا هغطسه باي حاجه، وبعد كده هغلفه كويس بكيس.